حطي التليفون، ما تهزيش في يديك باش ما تبقايش تلعبي بيه بالكاميرا. بلاتي. مسحي الكاميرا، مسحي الكاميرا، مسحيها. الكاميرا مفتوحة. هاي ذاك، كي دايره؟ بخير؟ Ça va، الحمد لله. مازال ما ممسوحاش، عندك مضبه الكاميرا. شو دابا؟ دابا مزيان، بخير؟ لاباس الحمد لله، رمضان كريم على الجميع. علينا وعليك بالصحة والسلامة وكل ما كتمنى ان شاء الله. امين امين. ديري النداء ديالك ان شاء الله. ان شاء الله يا ربي. اسمك الله؟ شيماء. شيماء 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 شيماء. مشيت نشوفها. شوفها شيماء، الستيلو بغيت نكتب به، شنو لقيت؟ شنو جبرتي؟ ما كاينش هذاك ديال الستيلو. انا عارفه، صافي، عارفه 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 راسي ما مكتبليش نتزوج. ما فيش. الا عندي جن العاشق، انا ما مكتبليش، خصني حتى من الرقيه. لا لا، كاين الفقيه ديما عنده ال réserve في الجيب. ايوا صافي. ها هو. ايوا لاباس الحمد لله. ديما تهز ال réserve في الحياة ديما. سميتك شيماء ياك؟ شيماء آه. شيماء، شحال في عمرك يا شيماء؟ عندي 31 عام. 31 عام، فين تسكن يا شيماء؟ تطوان. تطوان، فايته مزوجه؟ مزوجة، مطلقة جوج مرات، وعندي بنيتة عندها 11 عام. عندي بنيتة عندها 11 عام، مطلقة جوج مرات أنا. ال live وقف؟ واش ال live وقف؟ مطلقة جوج مرات؟ آه. ياك لاباس حنينتي؟ وما تفاهمناش وصافي. كيفاش ما تفاهمناش؟ جوج بهم طلقتهم، انا اللي طلقتهم. علاش؟ طلقت الطلاق وكانوا شي مشاكل وصافي. الاولي كنت ما تفاهمناش على حساب هذا اول طلقه، والثاني على حساب بنتي، يعني ما كانش في الاول كانوا قابل بان عندي بنيته وداك الشيء، ومن بعد بقى كيتبدل. انا بنتي متنازل عليها باها، يعني انا فاش تزوجت وطلقت باها تنازل عليها، يعني ما عندوش الحق يصرف عليها وداك الشيء، فهمتي؟ واش بجوجهم طلقتيهم انت؟ بجوج بهم طلقتهم انا، جوج بهم مثل تطلق الشيقه. علاش؟ مالهم؟ وشي مسائل شخصيه ما نقدرش نهضر في ال live. ولكن جوج. وشنو راه الزواج ربي حلو، الانسان اللي ما تفاهمش ويتفارق بالاحسن او لا. والحمد لله عندهم الزهر كيطيحوا معايا، انا كنطلقهم، ما كنطلب منهم حتى شي حاجه، انا كنمشي نطلب غير السله والسلامه. وهذيك القصيصه مالها خارجه؟ انا ماشي محجبه، على حسب رمضان السبنيه. ايوا حيديه طريف مره ولا رديه لي، ديريه مقاد، هادي وحده فيهم، عاد ديري ليه جبديه حيديه ولا ديريه مقاد. وحده في الجوج، فهمتي؟ اصلا انا ما عنديش مع السبنيه. صافي نطري بابا، عاد ديريه ولا حيديه، انا عندي غا كود، عاد ديريه مقاد. داكشي دابا هي كتزهق وصافي، هي كتزهق. ماشي كتزهق، انت كديري ليها مره مره كديري ليه. حيتاش انا ما مولفاش بالسبنيه، فهمتي؟ دابا ملي كنعدلها هي جالسه، هي مره مره دير لها. لا، ماشي كديروا ليها. وحيت هذا ماشي السبنيه ديال الحجاب، هذا دابا انا طلعت هاك. شوف فاش كنكون كنصرد لك هاك خصو يدير، حتى العينين كيخصهم يغبروا. ها. وياه. هذا هو الحجاب، هذا هو الحجاب ديال بصح. اما انايا نديرها، ها هو. ها انت مالو ما يهربش دابا، دابا نتحداك يهرب، جري مقاد الفوق، جري قدام. جيني جري. ها هي ديك القصه كدير لها وتجبدها للضرب. خشيها خشيها. انا ماشي مولفاش بالحجاب دابا، انا عاد كنحاول نستنى. استولفي استولفي. ان شاء الله ان شاء الله خير ان شاء الله. شيماء 31 عام في تطوان، مزوجه مطلقه جوج ديال المرات ما شاء الله، وعندك وليد واحد. بنيته، عندها بنيته عندها 11 عام. بنيته 11 عام، الله يصلحها لك. امين، الله يرحم والديك. انت بعدا ما عندك حتى شي عاده مكفسه، ما فيك حتى شي عاده مكفسه. لا لا ما عندي حتى شي حاجه، انا عندي الدبلوم ديال التمريض، اكسوانيوم، كان عندي الصالون ديالي وما شديتو، يعني coiffure esthétique. دابا حاليا جالسه مع الوالده في الدار انا وبنتي. ايوا صافي، دابا حتى سهل الله ان شاء الله يخرج رمضان ونشوف نبدا نرجع نخدم. اش كتخدمي؟ انا كان عندي الصالون ديالي، صالون ديالك؟ كوافور في الحومه، صالون صغير في الحومه، حي شعبي. هاكاك مزيان. واش كنتي كديري فيه؟ كوافور، شنو ندير فيه؟ اش كوافور، شنو فيه؟ coiffure، esthétique، كلشي. انت esthétique؟ Esthétique، esthétique، esthétique. راه البنات اللي هنايا عارفوا شنو esthétique، يعني الحاجات. واخا مزيان، دوزي عليا انا، دوزي عليا الدكاكه دابا، فهمتي؟ تتلقايه دوزي عليه الدكاكه، مسكين ما عارف والو، ما فاهم والو. عارفه ويلينا، حشومه حشومه. ميزان الحسنات، ماشي مشكل. واخا، هذا الراجل اللي بغيتي تزوجي به شخص يكون في عمره تبارك الله؟ يكون في عمره من 38 حتى ل 45 عام. من 38 حتى ل 45 عام. وشنو هما هاد المواصفات ديال هذا الراجل؟ يكون ولد الناس، ويكون ولد الناس، يعني مقد ويقبل لي. اول حاجه، اول شرط يكون مقد، يقبل لي بنتي، حيت بنتي متنازل عليها باها، يعني مع كيجي يسقسي عليها، ما كيصرف عليها ما والو، ياك؟ يعني غيكون مهني بان نمشي وباباها كيجي للدار ولا شي حاجه، يعني بنتي حسبها بحال بنتو، ويكون متقي الله في راسو وفينا وما يعايرنيش، حيت انا الراجل الثاني باش طلقته هو كان هذا الراجل كيقول لي انا ديتك ببنتك، علاش طلق؟ هذا السبب اللي باش طلقته انا، يعني جوج بيا كان باغيني، ومن بعد في الاخر كيقول لي وانت انا ديتك ببنتك، باباها وسامح فيها، باباها وسامح فيها، وشبرت وطلقته. يعني حيت سمح لك في بنتك طلقتيه؟ لا، الراجل الثاني باش طلقته على بود بنتي، طلقته في سباد بنتي، يعني فيما كان كيوقع شي كيتعصب ولا شي حاجة كيقول لي انا ديتك ببنتك، هو بنتك باباها وسمح فيها وما كيصرفش عليها وما عارف شنو. هذا الراجل كيعايرني بالعائله، فهمتيني؟ وشبرت طلقته، قلت والله يعاون بنتي واكله شاربه مع يماها، ما نخليش واحد اخر يعقدها. وراه هذا هو المعقول. لا صافي، هذا هو السبب باش طلقت الراجل الثاني، والراجل الاولاني طلقته بات بنتي، طلقته على ود الخيانه، يعني ما ندخلوش في المواضيع. يلا ماشي مشكل. شيماء 31 عام، ساكنة في تطوان، مزوجه ب 13 مرات، عندها بنيه عندها 11 عام، وبغات شي ولد الناس من 38 ل 45. شكون اللي مهتم بها؟ اللي مهتم بها يكتب لي مهتم بها. يلا اللي مهتم بها يكتب لي مهتم بها. يلا نشوفوا هاد مهتم بها. نشوفوا. أنا بغيتها. لا اخويا يوسف صيفط لك اخويا طلب، الا طلعتي هو هذاك، ما طلعتيش غنطلعوا واحد اخر. اللي مهتم بهاد السيدة شيماء 31 عام، ساكنة في تطوان، مزوجه ومطلقة جوج مرات، وبغات شي وليد ناس من 38 ل 45، عندها بنيه عندها 11 عام. قالت لك اللي غادي يقبل عليها قبل عليها ببنتها، هذا هو الشرط. الا ما كانش قبل على بنتها لا، لان هذا هو السبب الطلاق ديالها مع الراجل اللي كانت معاه من قبل الثاني، ما قبلش لا على بنتها ويطلقوا. الا كان شي ولد الناس معقول وبغى يتزوج على سنة الله ورسوله مرحبا، يكتب لي انا. طلع اخويا. فين مشات هادي؟ سي دار. انا عملت غير بالضوء التليفون. الو السلام عليكم. هذا مسكين ما عندوش حتى ال connexion، عاد غيتزوج. سير اوليدي، سير تتقاد ال connexion وشوف اش تدير. ال connexion ما عندكش باغي تتزوج. عيشتي هاد المرة بكري. مهتم. طلع اخويا نبيل. اللي بغى يتزوج بهاد السيدة مزوجه مطلقه جوج مرات وبغات شي ولد الناس من 38 عام ل 45 عام، من 38 عام. ل 45 عام، بغات شي ولد ناس معقول، بغيتها والله. بغيتي نشوف هذا السيد هذا يحلف عليك بالله تبغاك، ما عندكش 1000، ما عندي ما ندير، بغيتها والله. طلع، ما طلع، خصك تبين وجهك. مهتم مهتم مهتم. طلع اخويا خالد، طلع اخويا خالد. السلام عليكم. السلام عليكم. الو. السلام عليكم. السلام عليكم. السلام عليكم. السي الفقيه بخير؟ لا. واش كتسمعني ولا كتسمعني وساكت ولا شنو؟ لا، تنسمعك، ال connexion شويه. كي داير؟ بخير؟ مبروك عواشر. دير الكاميرا ديالك. صيفط لي السي الفقيه. شحال في عمرك؟ 38. دير الكاميرا. اشنو غنسقطو هنا ولا؟ وا خالد، وا خويليد، وراه كيسمع فيا دابا، راه كيسمع فيا دابا، كيسمع فيا دابا موسطاجو ينشف دوار، كيسمع فيا موسطاجو ينشف دوار، كيسمع فيا وما بغاش يجاوب. هبط الله يعطيك التابعه. بغينا شي ولد الناس من 38 عام 45 عام. انا والله، انا والله. طلع السيمو، السيمو ولا بيمو؟ السيمو. ملش هادو كيقول لك السيمو. اكتب السي محمد كامل، اش من السيمو لا باكور الكحل. السلام عليكم خويا السيمو، بخير؟ السلام عليكم، بخير، كلشي مزيان؟ الله يحفظك اخويا، راك عزيز وغالي، مرحبا بك. الله يعطيك العز، تبارك الله عليك، دعوه زينه. دير كاميرا اخويا، دير كاميرا. صيفطها ليا ما كتبغيش. ها هي عندك، دير غير دير حفظ ولا enregistrer، عاد طلع لك. Activar ولا Activar، لا activar، لا. اسبانيا ياك. Enregistrer، enregistrer، enregistrer ولا enregistrada ولا registrada. ماشي باش نقولوا مشغول. تفضل اخويا. الو. تفضل. ما بغاش دوز ليا. يلا المهم تدوز وعيط ليا، بيبيني. مني دوز بيبيني. تنتيا تنشوفوا الراجل بيبيك، صافي؟ صافي واخا. يلا الله يحفظك وبصحة فطورك، بصحة فطورك. تفضل. السلام عليكم. سلام، بخير؟ لاباس الحمد لله، الله يبارك فيك، الحمد لله. Les cheveux bouclés. فيا. كي دايره؟ لاباس بخير؟ عليك؟ الحمد لله. ال moral مزيان اليوم؟ ها؟ ال moral ديالك حسن اليوم؟ الحمد لله ديما البارح مزيان. كنت معصب. مزيان الحمد لله. البارح كنت البارح بقى البارح، حنا ولاد اليوم. واش باغا ديري نداء ديالك اختي؟ Oui نديرو، علاش لا؟ Alors انا عايشه في الرباط، عندي خدمه. عطينا الاسم نبيلة. ديالك، شوف شويه بشويه، بشويه بشويه. الاسم ديالك؟ نبيله. ها؟ نبيله، نبيله. نبيله، مرحبا بك. الله يبارك فيك. نبيله، شحال في عمرك؟ 50. ما بيناش عليك 50 كاع. عارفه، ماشي مشكل، الحمد لله. 50 عام ظلموك اختي، الله الا ظلموك. نبيله 50 عام، فين ساكنه؟ ساكنه في الرباط. الرباط، تحيه للناس ديال الرباط. انت رباطيه الاصل ولا غير ساكنه تما؟ لا، من فاس انايا اصلا. فاسيه، تحيه للناس ديال فاس، فاس حاكمه العالم. الله يبارك فيك. وانت الحمد لله فايته مزوجه؟ فايته مزوجه. عندك شي وليدات؟ عندي ثلاثة، جوج كبار كيقراو برا وحده مازال صغيرة. ام عمر شكرا. جوج كيقراو على برا وحده صغيرة، شحال في عمرها؟ 9 سنين. 9 سنين. ساكنة معاك؟ ما بيني وبين با، parfois معايا parfois معاه. مزيان. وانت شنو كديري في الحياه؟ خدامه؟ شنو كديري؟ انا عندي خدامه. خدامه، مزيان. وهذا السيد اللي بغيتي تزوجي به شحال خصو يكون في عمره؟ ما بين 45 و 50. ما بين 45 و 50 عام، ما بين 45 و 50 عام. واخا. معنا نبيله، 50 سنه، ساكنة في الرباط، بنت فاس، وبغات شي ولد الناس من 45 عام من 50 عام. الا كان شي ولد الناس من 45 عام ل 50 عام يكتب ليا وانا غنطلعو. بغينا 45 عام، غتكتب ليا وما عندكش 45 عام غنبلوكيك في les commentaires، غنبلوكيك. انا راه كنبلوكي شحال من واحد كيبان لي في ال profil ديالو صغير وما عنده حتى 20 عام، ما عندوش، كيكتب 45 كيلقى راسو مبلوكي. غير باش تكون شوية باش تعرف راسك قبل ما تكتب commentaire، عرف راسك اش غتقول. نشوفوا شكون اللي عنده 45 سنة للفوق. طلع اخويا سعيد. السلام عليكم. السلام عليكم. وكي داير؟ انت مزوج؟ هبط اصاحبي. واش عباد الله، اش عباد الله، ما غاتمشيش تشوف مرتك وتجلس حدا مرتك؟ عباد الله، استغفر الله العظيم. هذا راه ذاك النهار طلع معايا وراه عقلوا عليه الناس، راه مزوج، راه عنده ولد ومزوج. واش غتشري لي الصداع مع مرتك؟ سير اصاحبي، ما تبقاش تصيفط ليا، الله يرحم والدين، تفرج غير من التحت. راه عندك مرتك، سير اصاحبي قابل مرتك. ها مصيبة كحله، ها المصيبة الكحله، راه غدير لي المشاكل مع مرتك. لا حول ولا قوة الا بالله العظيم. طلع اخويا. السيد مزوج وما ما بغاش يزكى. السلام عليكم. السلام ورحمة الله. كي اخويا؟ بخير؟ كي داير رفقي؟ مزيان، بخير عليك؟ الله يحفظك خويا، بارك الله فيك. شحال في عمرك؟ في عمري 50 سنة. أقول يا رفقي، فاطر ولا صايم؟ 50 سنة. واش أنت فاطر ولا صايم رفقي؟ 50 سنة؟ هذا كمرت 50 سنة هذا. هبط، الله لعنة الله عليك إلى يوم الدين، هبط. ثاني. وشو على كماره وعلى فاتشه كيدير، استغفر الله العلي العظيم. ما كنبغيوش نديرها، ولكن شوفوا على كمامر كيطلعوا كيهضروا. شوف على الكمامر اسرق الزيت والطوبات وهذوك القجاحم اللي في الدروبه اللي كيبقاو الليل كما يغوتوا مع الفجر كينعسوا. ما هادو. بغينا شي اخ معقول من 50، من 45 ل 50، من 45 عام ل 50 عام. واخا نشوفوا شي تعليق اخر، نشوفوا شي تعليق اخر. طلع اخويا محمد، طلع. بغينا من 45 سنة ل 50 سنة. أنا في أمريكا. بغينا من 45 عام ل 50 عام دابا حاليا. ها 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 ها. من 45 ل 50. من 45 عام ل 50 عام حاليا. اللي كيكتبوا 40، 45 كلهم كرطين وجاههم، كلهم ملسين الوجاه، باقين صغيورين اغلبيتهم. دابا كيكتبوا 50. دابا علاش كنقلب انا كيبان لي شي واحد يبان شوية بعقلو. ماشي مشكل. السيدة بعقلها.